نور الدين او وجد لنا حاجة، قال لي قول مصطفى يقول لي انا نبعثها، قولوا يبعثها. نور الدين ابعث بعث. يما العزيزة، ايه الا كاش ما عندك قدره لك، ايه الا كاش ما عندك قدره لا كاش ما في يدك، ايه الا كاش ما في يدك القدرة تفضلي. قادرة عليه، ايه الا كاش ما يدك قادرة عليه تفضلي، حنا ماذا بينا. ايه الا كاش ما في يدك قدره تفضلي. يا اخي كم غير تورنينا. الو حلات لك الركده؟ لا ما حلات، راني نخطب، راني نخطب. لا ماشي سجل، لا ماشي سجل، لا ماشي سجل، نهضر وحدي. الدورة الدورة مش راك تسجل يا اخي. روح صح، روح روح خلينا نخدمو. سيتي لا سايكل. مساء الخير، صحة فطوركم. بالنسبة للسؤال الأول نتاع المسابقة الكبرى لرمضان، نعم راني صايم، راني صايم، راني صايم bien sûr راني صايم. C'est pas vrai. النساء قوامة الرجال على النساء في وسط عائلي ضيق. C'est tout ce que je peux dire. J'ai le trac. J'ai le trac, j'ai le trac, j'ai le trac. Je refais quoi. Encore? Eh, je refais. Mais j'ai mes cheveux qui me tabassent la tête. Hein? آه ما نجوزوناش كي دواره. اليوم غيرها غيرها غيرها، اليوم غادي تدور كاع هذاك نشوفوها. سعود ابن الربيع خليجيا البرقة. خلية خلاص خلاص خلاص. الأخ شفت منسق القسمة هنا في قرية الملاح، حبينا تعطينا. Troisième, quatrième. مساء الخير، الصحة فطوركم. Sixième. Je sais, je sais. Sixième. عييت نستنى. Sixième. واللي واش كاين après؟ ننطلقوا. Bon. Bon. C'est bon؟ C'est مليحة. مليحة. Bon. تسمى la dernière fois c'était trop décontracté. ايه je sais سهل mais viens ici يقول لي سهل. مليحة نور الدين. اسمع خلاص خلاص. Oui oui. حوصلة لكمية الأمطار التي تساقطت في الأيام الأخيرة. مع الزميل العيد بن عروس وعالم. هكذا سيداتي وسادتي نكون قد وصلنا إلى النقطة الأخيرة والمتمثلة في الأخبار الثقافية والعالمية. إذا ملخص لأهم لقطات اللقاء اللي نقلناه مباشرة مساء يوم الخميس بين اتحاد العباس رائد الترتيب وجمعية وهران. محمد مرزوقي. قطاعات لتنشيط حركية العمل في المؤسسات وإعطائه طابع الجدية والفعالية تسييرا وإنتاجا. يا سيدي ما كانش اللي يحل فمو في الحومه. Services Team, a special organization dedicated to serving customers' ongoing needs after the purchase. اولا رابح، واش رايك في الشوط الاول تاع المقابله تاع؟ احنا مش عايزين نخش في تفاصيل. انت اعصابك تعبانه وتعبت اعصاب مراتك معاك. شوف بقى يا عيسى. اش خداك؟ واش يقولوا الجيران؟